بصوا ده كده اول جزء في الفرخه. طيب الجزء ده هقطعه ازاي؟ هنقطعه كده بسم الله من النص بالظبط. فين العظمه دي؟ لازم اطلعها كده، لازم اظهر العظمه دي من الورك، شايفين؟ والناحيه التانية نفس الكلام. بسم الله كده اهي، لازم العظمه دي نطلعها كده. وبعد كده بفصل الدبوس، يعني باخد الدبوس كده المؤخره اللي كانت في الفرخه، عشان كده قلت لكم ما تنضفوهاش اهي، ان كده كده انت هتقطعيها بمنتهى السهوله. بعد كده بقى نيجي للقطعه اللي هنا دي، بنقطع الطرف ده كده لوحده بسم الله. بس بنقطع الايه، بنقطع الزياده دي كده، وادي دي قطعه كمان. وبعد كده بنيجي للجناح. بصوا بقى الجناح المفروض بيبقى كامل، بصوا الجناح بيبقى كامل، بس انا مش عارفه ليه الفرارجي قطع اللي هو الحته اللي بتبقى هنا دي، هي المفروض بتبقى كامله، في المحلات بتبقى كامله. بس معلش بقى الخطأ ده مش من عندي انا، هو انا عموما بشيلها في اي شوربه او حاجه لان هي بتزفر الحاجه بصراحه، بس هي في كنتاكي ما بتتشالش. بناخد حته لحم كده من الصدر واحنا بنقطع الجناح اهي، تمام كده. ونفس الكلام في الجناح التاني، باخد حته لحم كده من الصدر واقطع الايه، واقطع الجناح اهو كده. بتشيلي بقى اي زيادات عندك بالشكل ده. اخر حاجه خالص بعملها، طبعا دي اصعب حته في الفرخه، خلي بالنا. هنيجي هنا كده تحت الرقبه ونبدا ان احنا نكسر الشكل ده كده. لازم السكينه بتاعتك تكون حاميه اهي بالشكل ده، تمام. وبشيل حته الرقبه دي خالص اهي كده. انا هشيل الدهون اللي على رقبه الفرخه. طبعا انا ما باكلش الكلام ده ولا بناكل احنا عندنا الرقبه والحاجات دي، بس دي حطيها في كيسه كده صغيره وحطيها في باب التلاجة، ولما تيجي تعملي فراخ تانية وتجمعي مثلا القطعه دي بيحطيها للحيوانات، يعني نستفيد منها. تعالوا بقى نعد كده القطع. ادي كده 2 4 6 8 9. انا هغسل الفراخ بتاعتي بالليمون وملح وبس كده، وهحطش عليها شويه توابل كده واغسلها بالميه كويس. وبعد ما اصفيها من الميه هرجع لكم عشان اقول لكم التتبيله اللي بتاعت كنتاكي. عندي معلقتين كبار بودره ثوم، وعندي نص معلقه بابريكا، وعندي معلقتين ملح، وعندي نص معلقه فلفل اسود، وعندي معلقتين كبار شطه. دي الفراخ السبايسي، انا مش بعمل الفراخ العاديه، انا دلوقتي بعمل الفراخ السبايسي. اول حاجه هنعملها نحط بودره الثوم كده على الفراخ اللي غسلناها طبعا، وهنحط الشطه والفلفل الاسود والبابريكا والملح. هنقلب كل الكلام ده كده في الفراخ بتاعتنا. وبعدين معايا نص كوبايه ميه، وبعدين هنزل بنص كوبايه الميه دي كده، وهقلب كل الكلام ده في الفراخ. وبعدين بنجيب كيس تلاجة بسم الله، بنحط الفراخ بتاعتنا جواه، علشان لو حطيناه في طبق او كده بصوا التتبيله هتبقى تحت. انا عايزه التتبيله تلمس، تبقى في كل الفراخ مش في قطعه وقطعه، لا اهو. باخد كده الميه دي كلها تنزل كده بسم الله. بعدين بنربط الكيس بتاعنا كده. بصوا كل ما تفتحي التلاجة قلبي الكيس كده، وطبعا الملح تكوني مخففاه علشان الفراخ بتاعتنا ما تملحش معانا. بكره ان شاء الله
هكمل لكم قلي الفراخ الكنتاكي بتاعتنا، وهعمل لكم رز الريزو. بس ده في فيديو، ده في فيديو، علشان الفيديو بتاعنا بيبقى طويل. لو عملت كل الحاجات دي مع بعض هيبقى الفيديو طويل جدا وهيبقى ممل يعني. انا كده خلصتها وهحطها في التلاجة، وانتظروني بكرة في فيديو جديد. لو عجبكم الفيديو استمروا في مشاهدة كل الفيديوهات اللي جاية عشان تتعلموا الفراخ بتاعت كنتاكي، تعملوها بالظبط، وتعملوا كل تكاتها وحركاتها. استنوني في فيديو جديد. باي باي.